هدرا تقطع ريق حرفك، هدرا تقطع ريق حرفك، جف ما بين التكهن والغناء. يا كيف تسحرك العيون وفي يديك القيد، كيف تسحرك العيون وفي يديك القيد، تحلم بالتلطف والتجول بين أقبية السماء، وبلاد هذا العمر تعلم أنت مقفرة ويابسة المحاط، تحسو مناقير الحوادث ضوء وجهك. كيف تنضح ما بجوف الغير من ترف وأنت بلا غطاء؟ الله يا هذا الفراش، الله من عشق اللهيب ومن مشاجنة الرؤى، هذا عزيز العنف يخفت في عروقك، ما له؟ والملح ينفد من خلايا الشعر، يهدأ في دماك بلا ارتعاش. الله يا هذا الفراش، لو أنني خيرت من قبل السفر لقفلت نافذة الخيال، ذبحت طير الشعر في عصبي وأحرقت العشاش. الله. بعني ولو بالبؤس عافية الشجون، إني مللت زحام ذاكرتي من الأضداد، أشعر أنني في قبة وحدي يدور بي الجنون، ولواحظ الأقدار ترمقني، وأهلي والرفاق وحلوتي، وأظافر الأحزان تنهش لين أنسجتي وأنياب الظنون. يا ليتني خيرت من قبل السفر، الآن تندم ثم ترجو أن تباع الصحوة بالحرمان. لا، لن يربح الشعراء في سوق الخطر. لو كنت أعلم أن هذا الشعر يهدي للتي هي للجحيم لكفيتك العبرات، كنت هديت بالك للصراط المستقيم. الله، ما لي أنا، ما لي ألون واجهات الأفق للشاكين من رمد البصيرة والغباء، ما لي أقول الشعر في زمن العلامات الكبيرة والثراء. الآن تندم ثم ترجو أن تعود الآن، لا، فالشعر أصبح فيك شيئا مثل بادرة الإطلاس. يا الله، يا سلام يا أخي. الشعر في رئتيك يسكن، هل ترى قطرت للأجيال منه الكبرياء؟ فيما التزندق والمراء يا أيها المخدوع، في زمن من الفخار زخرف بالرياء.